صباح الخير عمي شريف. صباح الخير يا وليدي. وقتاش دارتي مازال؟ واش مدالي يا وليدي؟ البارح قصت لك شعرك. لا لا شعري مليح. درسه يتوجع. الدرسه زاد دارتها بك. انا حاب تقلعها. هذه نقلعوها يا وليدي. تنجملها عمي شريف. خسارة عليك واش سموني شريف. هيا خلاص شريف خفيف ظريف كيما مداري. هاي ما تطولش معاه. يوم يا اخو حبيت نحب الخير طول على خويا وانا هنايا. اخويا تشوف لي التربية تاعو قول لي عندك rendez-vous. واش من rendez-vous؟ راك جبت rendez-vous. والله جبت rendez-vous. هذيك على ربي، هذيك على ربي. لا rendez-vous شهر ويا ربي اذا جزت راه راه بكري. ثلاثة. ها تريناها حطوها مع خاوتها. اليوم Bon الدرسه تاعك ما نقدرش نحيها لك parce que فيها l'abcès، لازم نعطيك دواء تشربو pendant une semaine هكا. روح شريه عند ال pharmacien عاود ولي ليا. بكري. عمي شريف الدم مازال بيسيل. الدم مضمض بالماء والملح، normal. واش دير؟ بصحتك يا وليدي، بصحتك. صحيت عمي شريف يعطيك الصحة. صحة وليدي. خفيف ظريف. وليدو. انا خلصوا من الكاسكرو. اليوم عندك 150,000. 150,000 علاه ما درت لي والو. انا ما درت لك والو، انا شفت كي نفتح لك الباب تشوفني برك 100,000. بكري. هاد القصيدة عجبتني لازم نعاودها. les piles ما كانش. بابا نعم. تغديت عند عمي شريف. ورد شفت فمك. هادي ماشي تاع عمي شريف يا وليدي، هادي تاع الخير. يوم وراهي الدرسه قلت لي نحيها لك. هاي بابا catastrophe هاد الدرسه هادي حتى لدوك باش تجيني نتايا. اسمع والله خفتك انت عباك ما شكيتش نقدر ندير لك l'anesthésie، عباك راكم صفار والله راكم صفار. شوف روح دير لي قبل les analyses تاع l'anémie هاد العفايس هادوما. Bon les analyses اللي حبيت دير، اللي حبيت دير برك انا نبعتك وين دير. عندك تاع القلب، مريض قلبك انت باين. لا لا هو مريض انا نقول لك. بكري. كبرتها خصني نشوف وحده اخرى. عندك غير وحده. يوم حال فمك حال. اسمع برك انت سنانك بين عشوائي راهم مخلطين كامل. زيد دير لي radio panoramique على سنانك راك فاهم؟ Parce que سنانكم كارثة كاع، وحده رايحة منا وحده. انا عندي غير وحده برك. معليش وانا ما نخدموش معاكم حنايا. بكري. انا تانيك نحيتها صباح. ها عند عمي شريف. استنى نشوف انت لازم لك تاع الخير. والله هو الخير. وليدي استنى نشوف. شو هذا الخير؟ به تنحى اروح. اليوم لازم نشوفك بلا infrarouge على بالك. Les bactéries هم دايرين حاله عباك راك حفلة انت شعو يغني لداخل ب les bactéries عندك. كارثة. واش بيه؟ واش حال فمك حال راني نقول لك مازال. بكري. هاي لك ضربك. ها عاد تشوف هكذا ريح لهنا. حسب لك حنا ثلاثة. الباص هو اللي ينحيها لك، فهمت؟ هيا اروح ما تخافش. ها واحد زوج. بابا غبتها لي ما كملتش حتى ثلاثة. اليوم ريح. Bon انت عندك الدرسه تاعك ما نقدرش نحيها لك اليوم. علاش الساعة تابعي ما نحيتها ليش؟ اي والله دوكاتي تعرف خدمتي خير مني. خدموا والله انتم الطباء تعرفوا كلش، ما نعرفوا والو. Bon الحاجة الاولى نبعثك دير راديو تاع القلب. Bon نبعثك عند خويا يدير لك راديو حاجة شابه ماشي كخويا، انا نقول لك خدمة bien finie. حاجة ال deuxième عندك انت الروماتيزم في الناب قالوا لك. بقات لي شي مالي مازال ما سقسيتش. اما راني قلت لك انايا عندك الروماتيزم داخل الناب، Alors لازم تروح عند عمتي، وعمتي ماشي parce que عمتي. بكري. بابا دوك هادي واش ندير بيها؟ شوف دركا هادية نحكموها نعطوها لعين الشمس، نقول لها يا الشمس هاكي سنة الحمار واعطيني سنة الغزال، فهمت؟ يوم عندك 1,600,000. لو شنو؟ 1,600,000. نعاود فم انا 1,600,000، نعاود complet انا نديها معايا وخلاص. حطو. حطو 1,600,000. حطو. انت طبيب نتايا تقرب ضرر جديد راه. بكري. يا فار جيب لي 20 دورو حبة زيكوما. يوم. السلام عليكم خويا. يو شحال كبروا الله يبارك. يا لحيتي سندك وجاب لك الفار. حنا ما عندناش فار في الدار، حنا ماشي مسخين. بكري. يا شمس اعطيني سنة الغزال وهاكي سنة الحمار. اليوم. ليك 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 هذيك سنة كاع هذه رجعوا لي سنة الحمار خير. انا ليك ليك شغل قلقاب ليك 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 شغل لابور تاع الترا ليك شغل طاقة متقوبه ليك ليك. يا خو باش كيفاش ندير لازم قولوا له هاكي شن شنو نديرو وكيفاش دوك نحك قلقاب انا دوك انا انت تجوز الشهر نجيب واحد نحي ولا تبلومبي. انا عندي طابور هنا يا خويا. انا ندير هكذا قلعناها بكري ما كانش كاين طاب سانكيام ليدي مليحة معليش يديروها اي صح. كيف درك يما على وليدي خمس معاه نسيت قلتوا لي ما نخمس. بلومبي ولا تنحي درسه. انا عندي لا دخول هنايا.